وازيكم عاملين ايه؟ النهارده في الكورس بتاعنا هنتكلم عن موضوع جديد، وهو انك ازاي تبدا تشتغل بالكي فريمز بتاعتك، وازاي تبدا تعرف خصائص كل كي فريم منهم. ويلا بينا نشوف هنعمل مع بعض ايه. بعد ما بنفتح الافتر افكتس بتاعنا ونشوف الانترفيس بتاعتنا بالشكل ده، وطبعا انت لو عاوز تعرف اي حاجه في الانترفيس هتلاقيني شارحها في الحلقه اللي فاتت، وهتلاقي اللينك بتاعها في الديسكربشن او موجود فوق دلوقتي على اليمين. هنكريت عادي كومبوزيشن، انا مثلا هسميها تيست، وزي السيتنجز مكتوبه ان هي فول اتش دي سكوير بكسل 25 فريم، وهخليها هنا 30 ثانيه. تمام، دوس اوكي. هيكريت لي كومبوزيشن بالشكل ده. عشان نعرف خصائص الحركه بتاعتنا تعالوا نتكلم على حاجات بسيطه، يعني مثلا هنرسم شكل بسيط ونبدا نتكلم من خلاله ده بيحصل ازاي ومنين وليه. مثلا هجيب الشيب تول بتاعتي وهرسم دايره. انا بدوس شيفت هنا عشان الدايره بتاعتي ما تكونش شكلها بيضاء، عشان تكون دايره. يعني انا كده مش دايس شيفت، بس لما ادوس شيفت هيكون شكلها كده. فهدوس شيفت وبعد كده هنقلها. انا عاوزها مثلا تكون في النص، فهفضل انقلها. الكي فريم لو خدت بالك في حاجه هنا اسمها الانكر بوينت اللي هي موجوده دي، برده مش في النص، ودي هنتكلم عنها عن اهميتها دلوقتي. انا دلوقتي مش عارف فين النص من اول الكومبوزيشن، مش فاهم حاجه. انت مساحه الشغل بتاعتك هي المساحه السوداء او اللي فيها الباك جراوند اللي انت مختارها للكومبوزيشن بتاعتك. ولو احنا جينا هنا دوسنا هنا ودوسنا على كلمه تايتل اكشن سيف وعملنا كده، هيبدا يظهر لك الجايدز دي اللي هتبدا تقول لك ان السنتر بتاعك هنا وانت هنا تكون في السنتر. فانت المفروض لما بتحط دي في السنتر بالشكل ده، انت كده المفروض ان الدايره بتاعتك في السنتر. طيب ازاي اتاكد من حاجه زي كده؟ في حالات كتيره قوي، في ان احنا بنبدا نستخدم تولز بيبقى فيها حاجه اسمها انكر بوينت موفر، او حاجه بتحرك الانكر بوينت للمكان اللي انت عاوزه، او انك بتحركها انت بايدك عن طريق التول دي اسمها بين بيهايند. بنبدا نمسكها ومثلا نوديها في النص. طيب لو انا مش عارف ده النص ولا ده النص ولا ده النص، فانت ممكن تروح عليها وتدوس كنترول او كوماند وتدوس عليها دبل كليك، هتلاقيه هو لوحده حط لك الانكر بوينت في النص. ايه اللي خلاني حريص ان انا اخلي الانكر بوينت بتاعتي في النص؟ ان انا مثلا لو دلوقتي جيت كده وحطيتها تحت وقلت للافتر افكتس ان انا عاوز احرك كده، وبعد كده عاوز احرك كده، وبدات احركها كده، هقول له ان انا عاوز الانكر بوينت هنا، الايفكت هيتغير خالص. ولو قلت له الانكر بوينت هنا، الايفكت هيتغير خالص. ولو جيت قلت له نرجع تاني لنقطة الصفر اللي احنا بنحرك منها، واقول له ان انا مثلا محتاج ان هو تكون هنا، ولو قلت له ان هي هتكون بره خالص، فهتلاقي الحركة اصلا اختلفت خالص. طيب ليه بيحصل كده؟ لان الانكر بوينت دي عامله زي بالظبط ان انت عندك مفصل في جسمك او في دراعك او في كده، فانت بتيجي تتحرك الحركه كلها بتطلع من ناحيه المفصل ده، وده بالظبط اللي بتعمله الانكر بوينت. يعني انا لما باجي، تعالوا كده نشيل بس الكي فريمز بتاعتنا، وما تستعجلش، انا كل اللي انا اتكلمت فيه ده هرجع اشرحه بالتفصيل، انا بس عشان بشرح فكره الانكر بوينت بالظبط. لو انا حطيتها هنا بالشكل ده، معناها ان المفصل بتاعي في الحته دي، الدايره بتاعتي تلف حوالين نفسها. هنا بقول له خلي الدايره بتاعتي تلف حوالين النقطه دي، والعكس والعكس والعكس. وحتى في البوزيشن لو انت حطيتها هنا وبتحرك يمين وشمال، فاليمين وشمال هيتحسب بناء على هنا. فانت لو انت مثلا بتحرك الدايره دي وبتخليها تلف، وهنشوف ده كمان، هيبقى في ساعتها مش هتعرف تحقق الموضوع ده لان الانكر بوينت بتاعتك بعيده عن النص. نرجع لمرجوعنا تاني ونقول ان احنا اول حاجه عملناها ان احنا جبنا الشيب تول، رسمنا دايره. انا ممكن اكون مش عاوز ستروك، يعني سيلكت بس اهم حاجه اللاير بتاعتك وتشيل مثلا الستروك. وممكن في طريقه تانية تشيل بيها الستروك برضو، ان انت تيجي هنا وتقول له ان انت مش عاوزه ستروك او عاوزه جريدينت، او ان انت عاوزه راديال جريدينت، او اللي هو الجريدينت اللي بيبقى دائري. ونفس الكلام في الفيل عامه. طيب هنرجع ونبدا بعد كده نروح على اللاير بتاعتنا ونتعرف على القائمه بتاعت اللاير. في القائمه بتاعت اللاير المفروض ان انت هنا بتعمل شو هايد، والناس طبعا اللي بتستخدم فوتوشوب والستريتور عارفه الموضوع ده، ان انت ممكن تخفي حاجه او تظهرها. وهنا لو انت الحاجه بتاعتك فيها صوت، هنا المفروض لو انت عاوز تعملها ايزوليشن، يعني مثلا لو انا عندي اللاير دي بتاعت الدايره دي، وانا مثلا عندي دايره هنا زرقاء تانية، وعندي مثلا خلينا نختار حاجه مختلفه، مثلا مربع ده كده لون ازرق، وانا عاوز اشوف الدايره دي بس لوحدها دلوقتي عشان بعمل عليها انيميشن، فبتيجي تدوس هنا على الدايره دي كده، فبيخليها لك سولو تقدر تشوفها لوحدها، وترجع تاني تلاقي كل حاجه مظبوطه عندك في المشهد بتاعك. بعد كده المفروض ان ده اسمه تاج، وده الكالر تاج. ده من الحاجات المهمه جدا ان انا بحب استخدمها،
ان كل حاجه عندي بتاخد لون عشان ما تلخبطش. انت بعد ما تخش في البروجكت لو انت عامل كولر كود في دماغك او حتى بتكتب ان انت بتعمل الانسان بلون كذا والارض بلون كذا والميه بلون كذا ومش عارف ايه وكده، هتلاقي ان الموضوع ده بيفرق معاك جدا. ان انت كل حاجه انت عارف، على الاقل لو مش عارف اللاير فين هتبقى عارف من لونها. انا مثلا هختار ان هي لون اللاير يكون اصفر. على طول انت اول ما بتغير اللون بتلاقي شكل اللون هنا في التايم لاين بيتغير خالص. زي مثلا لو انا دلوقتي اخترت اللون غيره هتلاقي بقى كده. طيب انا مثلا عاوزه دارك جرين مثلا، فهيبقى كده. هو مش باين من التايم لاين بس بتلاقيه موجود، واللون بتاع التايم لاين او اللاير كلها بيتغير. خلينا نختار لون فاتح كده عشان نبدا نشوفه. بعد كده في حاجه اسمها مود، ودي البلندنج مود بتاعت الفوتوشوب والالستريتور، وبرده في حاجات هنا زياده هنتكلم عنها برده، وده اللي هو الماسك. وهنا حاجه اسمها اللينك او البيرنت، كل ده هنتكلم عنه دلوقتي. اول حاجه انا هقول مثلا ان اسمه مش عاجبني، اسم اللاير دي مش عاجبني. ازاي ممكن اغير اسم اللاير؟ ان انت ممكن مثلا تدوس عليها كده، بعد كده بتدوس انتر، وبعد كده بتسميها مثلا، انا مثلا هسميها R1 مثلا، وبعد كده تدوس انتر تاني هتلاقيها اتسمت، وكذلك اللايرز الباقيه. طيب R1 دي انا عاوز الفها، وفي نفس الوقت انا شايف ان الانكر بوينت بتاعتي جت هنا بس هي مش في سنتر المشهد بتاعي. طيب انا اعملها ازاي؟ هتروح هنا على قائمة ويندو وهتختار حاجة اسمها الاين، بيفتح لك القائمة دي زي ما اتعودنا ان احنا اللي بنرتب الحاجة بتاعتنا. انا مثلا هخليها هنا جنب الافكتس اند بريسيتس. بيقول لك ان انت لو انت مسلكت اكتر من حاجه عاوز تالاين للسلكشن ولا للكومبوزيشن على حجم الكومبوزيشن بتاعتك. طبعا هو مختار هنا كومبوزيشن عشان ما فيش حاجه انا مسلكتها خالص غير لاير واحده، وهقول له ان انا عاوزها في النص بالنسبه للطول وفي النص بالنسبه للعرض، فهتلاقيها هنا في النص بالظبط. هاجي من هنا هدوس على السهم الصغير ده، اول ما بتدوس عليه بتلاقي في حاجه اسمها كونتنتس او المحتويات، وترانسفورم او الخصائص. طيب لو انا هدوس دلوقتي على خصائص او ترانسفورم هنلاقي في حاجه اسمها انكر بوينت، دي مش بنستخدمها كتير بس هي ليها استخداماتها، ان انت لو عاوز تحركها كده بالارقام بالنسبه للانكر بوينت. وهنلاقي البوزيشن ده اللي هو مكان الدايره هيكون فين ويروح فين مثلا. وطبعا بدوس كنترول زد او كوماند زي عشان ارجع لورا او اعيد الحاجه تاني لورا ترجع لمكانها يعني. وده السكيل او حجم اللاير بتاعتي اللي هو انت تقدر تكبر وتصغر منه. والروتيشن ده اللي هو ان انت عاوز تلفها. والاوباسيتي طبعا ده غني عن التعريف طبعا، وهو الشفافيه بتاعه اللاير بتاعتك. طيب هقول لك دلوقتي ازاي انت ممكن تحرك. احنا ممكن نعمل هنا زوم ان، وده طبعا بالسكرول بتاعت الماوس او عن طريق المؤشر ده او عن طريق زائد وناقص من الكيبورد. انا هقول ان انا مثلا محتاج احرك الدايره دي من هنا من مكانها اللي هي واقفه فيه، عاوزها بعد 10 فريم تكون في اخر المشهد بتاعي. ايوه بس انا عاوزها تمشي على خط مستقيم. طب ازاي اظبطه؟ بالعين كده او بالسنس مثلا زي كده، ولا اعمل ايه؟ لا، انت ممكن تدوس شيفت هتلاقيه هو بدأ يحرك الحاجة بتاعتك في خط مستقيم. يعني انا لو عملت كده جيت رجعته لورا دلوقتي وقمت دايس شيفت وانا بحرك، هو بيخليها تمشي في خط مستقيم على طول. هحطها هنا مثلا وتعالى نشوف ازاي حركنا. دي مثلا كانت الحركة بتاعتي. في حاجة بقى وانت بتعمل البريفيو او بتشوف كده، طبعا انا بشغل البريفيو بتاعي بالسبيس او بالمسطرة بتاعت الكيبورد. الحاجة دي ان انت ممكن تسيبه يعيد مع نفسه اللقطة اللي انت عاوز تتفرج عليها، بدل ما انا كل شوية بمسك التايم لاين كده، المؤشر بتاع التايم لاين ده، وارجع تاني من البداية وادوس سبيس وهو يرجع. ايه هي العلامة الزرقاء بتاعتك اللي موجودة هنا دي؟ المؤشر ده بيقولك ان ده بداية التايم لاين اللي البرنامج شايفه. يعني انت لما تيجي تعمل ريندر دي هتبقى الورك اريا بتاعتك. طيب وفي هناك واحد تاني كده في الاخر، دي نهاية الورك اريا بتاعتك او منطقة العمل بتاعتك. طيب ازاي بقى انا ممكن اتفرج على الحتة دي؟ بس ان انت تيجي تعمل كده وتقول ان دي بداية العمل بتاعك ونهايته هنا. النهاية والبداية دول بيبقى ليهم اختصار، الاختصار بتاعهم هو البي والان. ليه بي وليه ان؟ لان بي هي beginning او بداية، وان هي end او نهاية، فهو ده كان اختصارهم بي وان. فانا مثلا لو جيت هنا دوست بي وجيت هنا دوست ان، فهتلاقي برضو البداية والنهاية بتتعمل. جيت هنا دوست بي وجيت هنا دوست ان، نفس الكلام. واجي هنا مثلا وادوس سبيس فهيفضل يعيد لي الحركه بتاعتي. وانا مثلا حركت ده كده، وانا بحركه مثلا عاوزه يكون صغير بعد كده يكبر كأن حاجه جايه من بعيد لقريب. هبدا احط هنا كي فريم، بدوس على علامه الستوب واتش هنا عشان ابدا الكي فريم، واروح هناك. هنا هو في الاخر هيبقى بالحجم ده،
انا نقلت الكي فريم بدل ما احط كي فريم، وده برضه عشان تبقى عارف ان انت ممكن تنقل الكي فريم عادي. وهبدأ من هنا اصغره، مش لازم احط كي فريم، انت مجرد ما تعمل اي حاجة على البروبرتي دي او الحاجة اللي انت بتستخدمها او اي حاجة من الخصائص دي، لو انت دايس على علامة ستوب واتش وانت فعلا عامل كي فريم فيها، فهتلاقيه بيغير فيها على طول. اي تغيير هو هيسجله. انا هنا مثلا صغرتها كده، وهوسع المسافة بتاعت الورك اريا دي شوية كده عشان نتفرج برضو، وهتلاقيه بيعمل كده. ممكن نعمل حركة تانية مثلا ان انا اخليها تبقى مختفية، بعد كده تظهر، بعد كده تختفي. ودي طريقة من الطرق برضو اللي انت ممكن تحط بيها الكي فريمز بتاعتك. انا كل دي طرق انا بوريك وانا بفكر، وانا بحط الكي فريم بتاعي انا بفكر انا هعمل كذا فكذا فكذا، فانت من هنا تقدر تتوقع ان انت الحركه بتاعتك في الاخر هتطلع عامله ازاي. انا مثلا هنا هخلي الاوباسيتي زيرو، وهاجي بقى بدل ما اروح هناك هنا اخلي الاوباسيتي زيرو، لا انا هدوس على الكي فريم ده كده وادوس عليه كوبي، كنترول سي او كوماند سي، وادوس هنا كوماند في او كنترول في، واجي ادوس بلاي. فانت لو جينا برضو وسعنا الكي فريمز دي عشان نشوف المسافة ما بينها، وبرضو دي حاجة لازم تكون عارفها، ان انت لو عاوز توسع المسافة ما بين الكي فريمز اللي انت رسمتها ممكن تحددها كلها وتدوس الت وتوسع عشان يحافظ لك على نفس الريشيو اللي ما بينهم، او انك مثلا لو انت عاوز تخلي دي ابطأ شوية فتوسع المسافة ما بين الكي فريمز دي، ومثلا لو عاوز تخلي التانية اسرع فبتقرب المسافة اللي ما بين الكي فريمز، او العكس لو احنا عاوزينها تبقى كده مثلا. وتعالى نشوف كده. طب لو انا عاوزه يظهر اسرع بعد كده يختفي ابطأ، هقوم موسع المسافة دي ومضايق المسافة دي، بص كده وبس كده. طيب ما استخدمناش الروتيشن وما استخدمناش برضو البوزيشن كله، وما عرفناش لسه الكي فريمز دي ممكن نتحكم فيها اكتر من كده ازاي. تعالوا نرجع لاساس اللاير بتاعتنا، وتقريبا كان اساسها الحجم ده، بس احنا محتاجين نخلي بس الاوباسيتي 100. ولو دوسنا هنا على كل ستوب واتش لونه ازرق كده، هيشيل بقى العلامه خالص او هيشيل كل حاجه وهيسيبها لك على الوضع اللي انت واقف عليه. يعني هيشيل كل الكي فريمز ويسيبك على الوضع اللي انت كنت واقف عليه. وممكن برضو عشان نوضح الفكره انا ممكن استخدم شيب غير شيب الدايره. انا مثلا هعمل كده، طبعا برضو كنت بدوس شيفت عشان تبقى في نفس المساحه دي، وبدوس في عشان اجيب السلكشن تول عشان ابدا استخدمها. هنا هدوس كنترول دي عشان اعمل دبليكيت او اعمل منها لاير تانية واخليها تحت بالشكل ده، وهبدأ اديها لون تاني. ونفتح الخصائص بتاعتنا مثلا هنا. اما هنا بقى هنستخدم حاجة تانية. انا مثلا هنا عاوز اظهر السكيل مثلا، فانا هدوس حرف الاس، او عاوز البوزيشن فانا هدوس حرف البي، او انا عاوز اظهر الروتيشن فانا هدوس حرف الار، او عاوز اظهر الاوباسيتي فانا هدوس حرف التي. طب لو انا عاوز اظهر البوزيشن ومعاه مثلا الروتيشن هدوس حرف البي وهدوس شيفت ار، وعاوز اظهر مثلا السكيل معاهم هدوس شيفت اس. فهتلاقي كل ما بتدوس شيفت ومعاه حاجه بيظهر لك الخاصيه التانية اللي انت محتاجها. ايه اللي انا هستخدمه هنا؟ اللي انا هستخدمه هنا ان انا هخلي الاتنين ياخدوا بوزيشن في ثانيه من هنا لاخر الشاشه بتاعتنا. طيب ممكن احرك اتنين مع بعض؟ ممكن احرك اتنين مع بعض، ان انا امسك كده وادوس بالماوس يمين زي ما انت شايف. حتى عندي الشاشة كلها اتملت من كتر ما انا بدوس على الزراير، وكنت بدوس شيفت عشان انت لو دوست يمين هيبقى بتحرك حركة بسيطة، بس انت لو دوست شيفت هتلاقيها ضعف شوية او 10 اضعاف. انا همسك كده بالماوس وانا دايس شيفت واجيبهم في الاخر. وطبعا انت اكيد واخد بالك من الفريمز لان انا محركه في ثانية، فهتلاقي هنا كل واحد هنا عبارة عن فريم من ال 24 فريمز بتاعتنا. وهنا الفريمز متقسمة بالتساوي، يعني المفروض في كل فريم من دول هي الحركة بتتغير بالشكل ده ومتغيرة بالتساوي، يعني مفيش فرق في السرعة خالص، مفيش فرق في السبيسنج خالص، التايمنج واحد والسبيسنج واحد. خلينا برضو نزود الموضوع شوية واقولك ان في حاجة اسمها بقى ايزي ايز، او ان انت تبدأ بطيء او تنتهي سريع. طيب ده ازاي؟ انا هنا هختار ان ده يكون ايزي ايز كله، وده عن طريق ان انت بتدوس على الكي فريم كده، بتحدد الكي فريمز اللي انت عاوزهم يبقوا ايزي ايز، وبتدوس رايت كليك وبتيجي هنا بتختار ان انت عاوزهم
ايزي ايز. ليهم اختصار تاني ان انت بتدوس F9 او F9 عشان يتعامل معاك بالشكل ده. طيب ده فرق في ايه؟ ده فرق في كتير. تعالوا كده نشوف قبل ما ادوس F9 هنا الفريمز هتبقى عامله ازاي، وبعد ما دوست F9 زي كده ايه اللي حصل. هنا بتلاقي فيه الفريمز قربت من بعض، بعد كده بدأت المسافه ما بينهم توسع في السبيسنج، مع انه هو لسه على نفس الثانيه، بس الموضوع بيختلف عشان لما اجي اشغل بالشكل ده تلاقي ان الاتنين على الثانيه، بس ده بيبدأ بطيء، اللي فوق بتبدأ بطيء، بعد كده سريع، بعد كده بطيء تاني، لكن التانية ماشية بنفس السرعة اللي هي الثابتة بتاعتها العادية خالص. وده كان فرق ما بين اتنين من الكي فريمز بتوعنا. طيب ممكن برضو نتست حاجة تاني عشان ابين فكرة الايزي ايز. فانا هخلي ده كي فريم عادي. طب انت ازاي خليته كي فريم عادي؟ بدوس كنترول وبدوس عليه، او بدوس كوماند وبدوس عليه، وهخلي هنا هو اللي ايزي ايز. وتعالوا نتفرج كده، هتلاقي الازرق ده بدأ سريع، بعد كده بطأ لما جه يوصل للنهاية، وده باين هنا. انت هتلاقي هنا سريع. تعالوا مثلا نغير لون اللاير كده، هتلاقي ان هو سريع. طبعا لو جينا هنا بعد ما غيرنا لونها كده وبصينا على السبيسنج هتلاقي ان هنا المسافة تقريبا ثابتة هنا، ان هما بعاد عن بعض بالشكل ده. وكل ما تبدأ تقرب تعالى كده ندوس هنا سبيس او مسطرة، فهيظهر الهاند تول بالشكل ده، ونبدأ نتحرك بيها كده واحنا ماسكينها بالفلاج. هتلاقي ان انت كل ما بتقرب من النهاية هتلاقي النقط بتقرب من بعضها. طيب لو دوسنا شيفت باك سلاش بالشكل ده عشان تبقى فول سكرين، ودوسنا سبيس، او برضو عشان تبقى الناس عارفة ان انا هنا بعمل زوم ان وزوم اوت بالسكرول، ولو انا عاوز اخليها فول سكرين او على قد المساحة اللي هنا تبقى باين كل الشاشة بتاعتي، بدوس هنا وبدوس فات عشان يفات السكرين بتاعتي. عشان برضو مش لازم نستخدم شورت كاتس او كده، او الناس اللي مش حابه تستخدم شورت كاتس تبقى عارفه كل حاجه بتيجي منين. هدوس سبيس عشان اتفرج، فهتلاقي فعلا هو في الاول سريع بعد كده بطيء، والتاني العكس، هو في الاول هنا ده هتلاقيه برضو ممكن نغير اللون هنا نخليه مثلا احمر، هتلاقي ان هنا هما قريبين قوي من بعض، بعد كده في الاخر هما بعاد، فهتديك الافكت اللي احنا شايفينه ده. وده يخليك دايما تبقى فاهم انك وانت بتحرك ممكن حاجه تكون بادئه سريع بدأ بطيء، طبعا حسب الانيميشن برنسبلز بتاعتنا اللي انت بتبدأ تطبقها على الحاجه بتاعتك. كل ده هيفرق معاك جدا، يفرق معاك في الحاجه وانت بتحركها. هنا كنت بشرح بس خصائص كده الكي فريمز وان احنا ازاي نفهمها كده على السريع. طيب ممكن بقى مثلا وانا بحركهم كده فاقول له الحاجه بقى اللي انا كنت بقول عليها من شويه، ان انا مثلا هلغي الكي فريمز بتاعت ده، وهمسك الانكر بوينت بتاعتنا مثلا هخليها هنا مثلا، وهقول هخليه يتحرك نفس الحركه عادي جدا، نفس الحركه اللي احنا كنا بنعملها هي بس مع اختلاف مكان الانكر بوينت بتاعتنا. وهنخلي دي هي الايزي ايز طبعا عشان يبقوا عكس بعض، وهنتفرج على السرعة هتلاقيها هي نفس الحاجة، هو نفس المسافة، نفس السبيسنج، على نفس التايمنج بتاع الاتنين في ثانية المفروض بيوصلوا. انا بقى محتاج انه الاتنين دول وهم بيمشوا يكونوا بيلفوا عاملين يعملوا روتيشن كده وهم بيمشوا، فانا المفروض هحدد الاتنين كده واقول له ان انا عاوز احط كي فريم في الروتيشن. وهاجي بعد كده المفروض هنا في الروتيشن في حاجة بس مختلفة محتاجين نتكلم عنها، ان انت هنا المفروض ليك 360 اللي هي دايرة كاملة. بعد ال 360 على طول البرنامج بيبدأ يكتب لك هنا، لو انت واخد بالك الزيرو ده بيبقى واحد، هنا معناها ان هو لفة كاملة. لو انا دوست 3 يبقى كده 3 لفات كاملة، و6 هنا في الزاوية بتاعتها انا ممكن اخليها زيرو، يبقى هي تلف 3 لفات كاملة. فانا مثلا هخليها تلف لفة كاملة وزيها نفس الدايرة نفس النجمة التانية، وهقول له بقى ايه، تعالوا نتفرج على الحركة. طب انت كده مش قادر تفهم ايه اللي بيحصل، تعالى نتفرج على واحده واحده. اول واحده هنتفرج على بلاش دي، خلينا في التانية الاول اللي كانت المفروض الانكر بوينت بتاعتها في النص وبنحركها. هتلاقي ان هي بتلف حوالين نفسها، بقت عامله زي السلاح بتاع النينجا كده شويه، فهي بتلف حوالين نفسها كانها طايره في الهواء او وصلت لحاجه او كده. التانية بقى تحس ان هي بتنط وتروح المكان ده بشكل غريب كده. طب ليه بقى هي نطت بالشكل ده؟ تعالى نمسكها كده
ونتفرج عليها فريم باي فريم. هي الاول كانت عادي زيها زي التانية في نفس المكان، لما جت تلف واخد بالك هي بتلف حوالين ايه؟ هي بتلف حوالين الانكر بوينت، دي النقطة اللي ماسكاها. وده اللي انا كنت عاوز اوصله من شوية، ان انت كده بص كده، بص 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 بص، بتيجي هنا ترجع تاني تمسكها كده. فدي كده عشان ابقى وصلت لك فكرة الانكر بوينت يعني بكل الاشكال، وبرضه اكون وصلت لك ان انت ازاي تقدر تستخدم الروتيشن بتاعنا. ودي كانت كده المفروض شرح الكي فريمز بتاعتنا والخصائص بتاعه الافتر افكتس والحاجات اللي احنا بنبتدي نحرك بيها. طبعا دي مش كل حاجه، هي بس بدايه كده بعرفك ان احنا عندنا اساسيات حركه ممكن نطلع بيها حاجه. نرجع بقى هنا، ودي اخر حاجه هنتكلم عنها النهارده، وهو ان انت ازاي تعرف تحرك الحاجه بتاعتك في البوزيشن على الاكس اكسس اللي هو بيكون بالعرض، والواي اكسس اللي هو بيكون بالطول. طيب ازاي ممكن احرك الحاجه بتاعتي كده؟ كل اللي انت هتعمله ان انت هتروح على البوزيشن بتاع الحاجه اللي انت عاوز تحركها، وتقول له ان انت عاوز تعمل حاجه اسمها سيبريت دايمنشن. هتدوس رايت كليك وهتدوس سيبريت دايمنشنز، هيبدا يقول لك ان في حاجه اسمها اكس بوزيشن وواي بوزيشن. طيب دي ممكن استخدمها في ايه؟ انا مثلا هحط الاول في الواي كي فريم كده، واجي بعد 8 فريم. عرفت منين ان هنا 8 فريم؟ ان في هنا تايمر بيبقى كاتب لك انت في الفريم الكام، وهنا نفس الكلام. هبدا اقول له ان انا محتاجها الاول تنزل تحت، وبعد ما تنزل تحت هبدا من هنا امسكها بالواي بقى واقول لها تمشي يمين، وده هيبقى في الفريم ال 16 عشان يبقى كل واحده فيهم بتاخد 8 فريم. واجي اعمل كده. فتعالى بقى نتفرج كده. طيب انت بالنسبه لك دلوقتي هي نزلت ابطأ بس جريت اسرع في اليمين، هي ما جريتش اسرع، دي مسافه اطول، فهو السبيسنج بتاعها كده مظبوط. لو انت عاوز تخلي الاتنين سرعه واحده يبقى انت هنا هتحتاج تلعب في التايمنج. هنوسع التايمنج شويه عشان يبقوا الاتنين سرعه واحده. تقدر تاخد بالك منين؟ برضو من نفس الفكره. لو انت بصيت هنا على الفريمز هتلاقيها بقت قريبه من بعض، لكن هنا هتلاقيها واسعه عن بعض، معناها ان هي سريعه. انا هبدا اوسع كده لغايه لما يبقوا شبه بعض تقريبا، واتفرج كده. بص تحس ان هي نفس السرعه ومفيش اي مشاكل. وبس كده كده بقى شرحت لك كل حاجه عن الكي فريمز، وازاي تقدر تستخدمها، وازاي تقدر تستخدم اكتر من البروبرتي او مثلا اكتر من خصائص من خصائص اللاير بتاعتك، وازاي تحركها. في الحلقه اللي جايه هنبدا نتكلم على طول عن ان انت ازاي تبدا تفصل الفايلز بتاعتك على الفوتوشوب او الالستريتور عشان تبقى جاهزه ان انت تحركها، عشان نبدا نتعامل مع رسومات اكتر احترافيه من كده. وبكده نبقى خلصنا الفيديو بتاعنا. استنوني في حلقات جايه، وما تنساش تعمل فولو ولايك وشير، وشكرا لكم، واستنوني في حلقات جايه.